بلاصة صباح صباح الخير الشروق. عليك. مرحبا بك، تفضلي. شكرا. نورتينا. بون واش راكي ليليا؟ سافا لاباس؟ مرتاحة بعد السفر؟ الحمد لله. ما تعبتيش؟ لا لا سافا الحمد لله. دونك اليوم راح اخترتي لنا موضوع حقيبة السفر واش لازم تكون فيها. صح وي. رانا في فصل الصيف، موسم الاصطياف، وعلى بالنا بلي الكثير منا راهم مقبلين للسفر. لهذا السبب اخترت لكم يعني مرحله تحضير حقيبه السفر. ماشي دائما تكون سهله، ننساو بعض الاشياء وماشي هي المرحله اللي نفضلوها. اليوم جبت لكم بعض الطرق وبعض الحيل حتى تكون اسهل ومرحه اكثر ان شاء الله. واش هي الحوايج اللي يعتمد عليهم كل شخص واللي لازم تكون داخل حقيبة السفر؟ فوالا. اولا انا اول نصيحه انت كملي وانا نزيد نجيب الباجاج ما شاء الله عليك. سفرية طويلة سافرتيها. اكيد سفرية. شكرا لك ياسين. إذا أول نصيحة أنا نعطيها لكم هي إجراء تشيك ليست، يعني نديروا قائمة هكا نكتبوا فيها كل ما نحتاجوه من ملابس، من مستحضرات، من أحذية، من أدوية أيضا. ومن بعد ذيك نعاودوا يعني نراقبوا هذا التشيك ليست ونشوفوا اونفي ولا بوزوان، اسكو غيالمون نحتاجوا كاع هاد الأشياء اللي راهم في يعني هذه القائمة أو لا. ليليا قبل ما نفوتوا في تفاصيل الحقيبة خلينا نسألوا الدكتور واش هي الحاجة اللي لازم تديها معك قبل ما تسافر، ولا اذا نسيتها وانت في سفر تجوز يومك اسود؟ وشنو هي؟ عفوا. واش هي الحاجه انت اللي لازم تديها معك كي تسافر؟ تليفون. تليفون باين، شارجور. انا بالنسبه لي شارجور، كي ننسى شارجور عبالك. صح شارجر لازم، يعني هذاك لازم. قلت لك اذا ما حبيتوش يعني ديروا وحدكم هذا التشيك ليست. انا جبت لكم بعض موديلات من لي تشيك ليست، كاين بزاف منها راح نشوفوهم في لي فوتو. تشيك ليست سامبل، تشيك ليست بوركوا با اللي سافر اول مره مع الرضيع او مع جبتي لي هديه سيربريز. ها وشنو هذا؟ هم يقولوا لي روح دي هذه. هذاك اون كريم برونزونت، هذيك بور لا بلاج. ومن بعد هذيك مازال ما لحقناش لتما، مازال ما لحقناش. دونك كل نوع السفر ثاني راح يغير في المقتنيات اللي نديوها. اكيد اذا راح نسافروا للعمل ولا راح نسافروا للصيف ولا راح نسافروا مع ام بيبي ولا راح نسافروا، يعني كاين حتى تشيك ليست مخصصه للاطفال حتى بور لي ريسبونسابيليزي ونحسسوهم ويشاركوا شويه ايضا في اقامه الحقيبه الخاصه تاعهم. دونك هذه اول نصيحه، اجراء تشيك ليست تاعكم تاع لي فاكونس. ثاني نصيحه هي يعني اختيار الحقيبه في نفسها مهم. أنا ننصحكم يعني باختيار حقيبة ذات ركنين ترفد أكثر وتكون منظمة أكثر. بيان سور ما ننساوش ديتيكتي الحقيبة تاعنا، نون برينون ادريس، إذا قدر الله وتبحرت نعاودوا نلقاوها إن شاء الله. اي بوركوا با اون كولور فلاشي ولا بيرسوناليزي باش تلقاوها تمتم في لايروبور. سي تري امبورطون. دي فوا كمان في هذاك لو رولو اون اي بريسي باش نلقاو لا فاليز تاعنا. اون فاليز فلاشي كيما هذه باغ اكزومبل اون بو با لا راتي، سي سيغتان اي elle est difficile à voler. هذه امبريمي. Voilà, non, elle est personnalisée avec des stickers. Voilà, les adolescents يقدروا يديروا هكا. هما يركبوا الاشكال اللي يحبوها. Voilà, يقدروا يديروا هكا pour s'amuser قبل les vacances. En plus de ça, نعرفوا باللي les vols ينداروا surtout في les valises qui ne portent pas l'attention. On sait que ça, on est plus en sécurité. شفت et دكتور؟ c'est plus ludique. الجيل تاعنا اللي كنا فيه حنا تجيب شكاره ورمي فيها صاشي صاك ما يهمش كامل الكابالي نديوها. صح، نخيروا الحقيبه وتانيك الحجم مهم، لانه ديفا نقعدوا نعمروا في الحقيبه وننساو بلي كاين وزن لازم نحترموه، يتغير بيان سور من اون كومباني ا اون اوتر. لهذا جبت لكم اليوم واحد لو بوتي جادجيت ماشي كاع الناس تعرفوا، لو بيس باجاج هكا il coûte pas très cher ونقدروا نستعملوه لكاع العائله ويقعد في المنزل حتى نوزنوا يعني الحقيبه تاعنا في المنزل وما نكونوش عندنا دوك لي سوربريز وتاع نقصوا شويه الحوايج ونكونوا في احراج، نوقعوا في احراج، نولوا في احراج في لايروبور تبهديله. دونك هكايا اون اي بلو كونفورتابل، سي لي فاكونس. بين المرأة والرجل ثاني يختلف بين صح؟ المرأة والراجل الخيار. حنا نساء ماذا بينا ندو كاع الخزانة معنا، صحيح انه صعب هذا شوية لينا، لهذا راح نشوفوا بعد ديك الطريقة تاع يعني طوي الملابس واختيار الملابس في نهاية هذه الحصة. دوكا جبت لكم يعني هكا طريقة بور كومبارتيمونتي عفوا الحقيبة تاعنا، نقدروا نرفدوا اشياء اكثر، نقدروا نخصصوا جهة للطفل، نقدروا نخصصوا جهة حتى في الغوتور للملابس المستعملة، للأحذية،
الادويه يعني جهه للادويه سي بوكو بلو براتيك اي سا بيرمي هكا دو رونجي لي شوز خاصه بور لا تروس دو تواليت تانيك اوتيليزي دي فلاكون حنشوفوهم في الصوره القادمه سي با لا بين ندو كاع لو شامبوان هذاك وحنا حنقعدوا 3 4 جور بتيت بوتاي فوالا هكا صغيره كيما رانا نشوفوا ندو غير واش نسحقوا من شامبوان غير من كريم اي تو اون ا انفي داتر ليجي اون ا انفي دو بروفيتي دي فاكونس سي با لا بين ندو معنا كاع لا سال دو بان هذه نصيحه اخرى يعني نتبعوها دوكا ندوزو للحوايج كيما قلت لك حنا ماذا بينا ندو كاع الحوايج صح. وي ماذا بينا ندو كاع حنا اللي الحوايج يسافر كشغل راح يرحل من الدار حنا ديجا لتما ماذا بينا نشرو وما نستعملوا والو. حنا ديجا لتما ماذا بينا نشرو على بالنا بلي كاع كي نروحوا للسفر نشرو ان بوتي سوفونير دونك ننصحكم ثاني تدو ان بوتي باجاج ا دو بريفيرونس اون تيسو يتطوى في الفاليزه باش ما يديناش بوكو ديسباس وفي الغوتور نقدروا ندوه ما نزيدوش نشرو ثاني وكان يعني اللي متخصص يروح باش يشري باغ اكزومبل العرايس دوكا تروح تجهز كيما نقولوا في الترك وفي المروك سا شونجي ان بتي بو وعلى بالها بلي حتجيب دوزان بزاف انا ننصحها تدي دو فاليز دي لو ديبي تدخل اون فاليز نو الصغيره تحط فيها بيان سور الملابس اللي حتلبسهم هذوك لي كيلكو جور والكبيره تخليها تحط الصغيره في الكبيره تسمى هكا وفي لو روتور تقدر يعني الفستان اللي شراته ولا لي غوب اللي شراتهم تجيبهم في لا سكوند فاليز بلا ما تكون تكلفه يعني انا عشت هذه التجربه. اكبر خطا اللي يعيشوا اي انسان انا كي نكون مسافر ما نخممش بلي راح نرجع ونقضي نشري صح. نروح نشري فاليز واحده اخرى يعني انا عشت فوالا كاع عشنا بوتيتر هاد لا سيتوياسيون في لي فاكونس نولو نشرو كاريمون اون اوتر فاليز سي دو غاسبياج وبوتيتر في المنزل عندنا ديجا لا سيري تاع لا فاليز تاعنا. طيب ذكر لا سيري تاع لا فاليز كاين دي سيري تاع حوايج ثاني اللي لازم ما نقدروش نستغناو عليهم وكاين حوايج واحد اخرين كسلوك خاطئ انه نديهم معنا وما نستعملوهمش. انا بالنسبه للملابس ننصحهم انه يدوا دي توني انترشونجابل. واش معناتها اون توني انترشونجابل؟ معناتها ندي مثلا اون جيب هكا وحده برك كحله نصح ندي بليزيور او ديفيرون تسمى يولوا عندي 3 توني في بلاصه وحده انا حنجوز 3 ايام سي با لا بين ندي 3 لي جيب ولا 3 لي جين ندي غير ان سول جين ان بازيك كيما نسموه حنايا تسمى ندو لي بازيك دونك لو هو اللي يخلق تغيير اكزاكتومون هو اللي يخلق تغيير وعلى بالنا بلي الالوان اللي تكون قريبه للوجه هي اللي تبين نسمى لو تان تاع لا بو وتبين ليكلا دونك احنا اون بريفيليجي توجور دو شونجي لي كولور من الفوق وبيان سور كون برون لي فوتو دوكا سورتو لا جينيراسيون سيلفي سي توجور تسمى من الفوق واحد ما يشوف من التحت دونك انا هكا جو كونساي جينيراسيون جيمال نوجهوا لهم تحيه تحيه لساره يحبوا السيلفي اكيد يموت على لي سيلفي ويواتيبهم بنفس الشيء اسمها لي شوسور سي با لا بين ندو 40 بير دو شوسور ما راحش يبانوا ندو اون بير دو شوسور بور لا سواري الا خرجنا نتعشى ولا كانت عندنا مناسبه خلال هذا السفر او ان سبيكتاكل ندو دي شوسور دو سبور سي تري امبورطون باغ اكزومبل دي باسكيت نستعملوهم في الايروبور دورون لو فواياج ونمشيو بهم اذا درنا دي اكتيفيتي اي بور فينير دي مول هكايا ولا دي سوندال pour un petit peu tous les jours pour des سمحي لي ليلي انت قلتي اذا كان عندهم صواغي ولا خارجين ولا سهره اسكي يكونوا مبرمجينها من قبل ولا كاين وين واحد يكون مسافر رحله سياحيه يجيه بالك عشاء عمل يجيه فجاه يجيه عشاء عمل هو يجي نقدروا نهيئوا نفوسنا ونحضروا حاجه في الحقيبه بالتاكيد غير وجدوا روحكم لان في كل سفر وعلى الاقل ممكن نكونوا في ان اوتيل ولا في ان كومبلكس اي نوعيه من السفر ولا كما قلت تاع العمل هكا يجينا جو بونس ان ديني ولا اون بتيت سواري باسكو هاد لي زوندروا في موسم الاصطياف ils veulent attirer l'attention ils veulent faire plaisir c'est obligé حتكون une soirée organisée préparez-vous prévoyez au moins une seule tenue هكا pour être au top والالوان اللي لازم تكون في الحقيبه اللي يركزوا عليها اكثر شيء انا ماذا بيا يتبعوا الموضه يتبعوا الالوان الصيفيه كما قلنا لي كولور فلويو لي كولور توندونس هذا العام مي كما قلت لك اون نوبلي با لي بازيك حاجه بيضاء ولا حاجه كحله تواتي كاع الناس ونقدروا نلبسوها مع اشياء كثيره ولا حبيتوا تدوا كمان بزاف حوايج انا ننصحكم يعني ما تطوش حوايجكم بالطريقه الكلاسيكيه ديجا يتكرفسوا اكثر وياخذوا حجم اكبر ننصحكم انكم اون فا غولي لي زابي كما راح نشوفوا في ليماج اللي راهي هنا وين لي زابي سون غولي نعاودوا نشوفوا الصوره بخرجنا نعاودوا نشوفوا الصوره اون فا غانيي دو ليسباس والحوايج ما حاش يتابيماو كيما كي نطوهم هكا دونك سا سي اوسي اون استوس pour gagner beaucoup d'espace. حتى الطريقه كيفاش نطيو الحوايج تاثر بزاف. في السفر كل شيء اثر في السفر يفو بيان سو بريباري. لا بلاج كاين بزاف ناس مصطفين اللي يروحوا فواياج ولا يروحوا رحله سفر ولو يوم واحد صح. واش لازم يكون في الحقيبه؟
لو ساك دو بلاج مهم كثير تانيك. دونك لو ساك دو بلاج بيان ايفيدامون لازم تكون عندنا اون سيرفيات هكا باش نقعدوا فيها باش نشفوا روحنا، ولا كان معنا ان بيبي ولا دو سيرفيات باسكو حنا شاك فوا نروحوا لابلاج يجوا دي بارازيت يجوا يقعدوا معنا. خاصة كي يكونوا معنا أطفال il صح. faut toujours prévoir باسكو يمرضوا والريح ايتو faut toujours prévoir une serviette sèche. سمحنا نخلوها بوتيتر على فما نستعملوهاش tout le temps mais avant de s'habiller ولا كي يكون شوية الريح سما نجبدوها. surtout un écran total ولا un écran solaire pour se protéger des rayons UV. نديروا عليها تانا دي حصة يعني العناية بالبشرة خلال موسم الصيف. مثلا هذا يعني كريم هكا c'est une huile un petit peu haka bronzante, dorée, papillon pour donner un beau teint, pour donner pour rester. Un bronzé. Ah oui, pour camouflage هذا. camouflage exactement, ça sert toujours. Bien sûr un chapeau ou là une casquette, voilà qui m'a هنا. Un chapeau ou là une casquette, ça peut toujours servir, surtout avec le soleil ou vers midi et tout ça c'est important. Des lunettes de soleil, Tanik, c'est très important les lunettes de soleil. لازم نحمو عينينا في البحر. Et puis il faut toujours prévoir de l'eau même si كاين تما. الاشياء الاخرى نقدروا نتفاداو عليها ولا عندنا ديجا كاع هادوما ولا فامي سي ديجا بوكو. دكتور كرواسون روج هلال احمر جزائري انتم تروحوا لابلاج باش تخدموا. مي تقدر انت بينك وبين نفسك يعني تدي وقت ليك تركز على الحقيبه باش يكون فيها ولا لا؟ هنا الحقيبه تاعنا هي حقيبه الاسعافات الاوليه. واش لازم يكون فيها ادويه وغيره؟ راهي عندنا حقيبه الاسعافات الاوليه احنا اللي لازم تكون حاضره لتقديم، وهذه لازم تكون حاضره في كل بيت. صح. نقدروا ندوها في لافاليز مع نقدروا ندوها. انا خصصت لكم سما من هذوك الاركان، قلت لكم ركن واحد نخلوها للادويه سي تري امبورطون، خاصه في السفر حتتبدل علينا بزاف اشياء نقدروا نمرضوا. دونك لازم دوك يقول لنا واش يكون دكتور واش لازم تكون فيها؟ حقيبه الاسعافات الاوليه واش لازم فيها؟ يكونوا دابور فيها دي كومبريس، يكون ان انتيسيبتيك نون كولوري. يعني كاين العديد من الناس يستعملوا الدواء الاحمر، وهنا في تكوين الهلال الاحمر الجزائري واش نقولوا يفو با يستعملوا. هاي تفتحت هي المشبع من برا وشحال من الداخل مزيه عندنا كامل. هذه تاع صباح الشروق، هذه تاع البلاطو تاعنا. جبنا فيريفي ولا كامله ولا لا؟ اذا بيريمي ولا لا؟ لا يعني قلنا كاين اون بار دو غون تري بيان فوالا، يعني القفازات سي ان انتيسيبتيك نون كولوري اكزاكتومون سي لو اوكسيجيني، هذا اللي نستعملوه بزاف. ولا ايفونتويلمون دو لا بيتادين، هذه لا بيتادين بور ديزانفيكتي يعني دي بون دا غاز ولا بون دو ويرفو. يا اوسي خصكم هنايا لي كومبريس. واش يخص باش نديروها لي كومبريس، خصو لي كومبريس لي كومبريس ضمادات. وهذا كما يقول لك لو كارو هنا ما استعملوهش لانه هذا ستان كارو مطاطي، يعني كي يكون مثلا واحد يتجرح ولا هنايا باش نحبسوا له الدم هنايا كما يقول لك ما نستعملوهش. واش كاين بديل؟ لانه مطاطي، يعني سواء لازم يكون من قماش اللي ما يجعدش. داكور فوالا هذوم يبين. اوكي. وكذلك باغ اكزومبل هنايا اون دوموند اون كوفرتور دو سيرفي، سي اون كوفرتور ايزوثيرميك، يعني كي سي اون كوفرتور دقيقه هكذاك تطوها نحطوها في الحقيبه باش كي تكون ضحيه صار لها حادث ولا نغطوها. فوالا دونك هادو هما لي اون بار دو سيزو اي دو سبارادرا. وليليا انت باش تنصحيهم الادويه نفس الادويه اللي ذكرها؟ نو ماشي نفس الادويه هادو، كثر تاع يعني هكا بتاتخ الإسعافات الأولية، فوالا لي بروميير سيكور. انا ننصحهم بلوس بوتيتر بور ان كومبريمي كونتر لي مaux de tête, quelque chose pour l'estomac, quelque chose pour les allergies et surtout quelque chose pour les moustiques ou voilà les piqûres. Ça c'est important, donc je pense هادو هما la base. Et aussi peut-être des gouttes pour les yeux parce que مع les infections في la plage ou la piscine, ça peut être intéressant. انا يعني je conseille plus ça surtout pour les mamans. J'insiste à les mamans, c'est la base. Si je peux rajouter, bien sûr. certaines personnes qui sont des malades chroniques، يعني مرض السكر ولا ضغط الدم يسافروا وينسوا ما يدوش كميه لازمه للادويه تاعهم، لذلك il faut يدوا une quantité suffisante pour le اللي تكفيهم خلال رحله السفر. اكزاكتومون تو افي. والحقيبه هذه كاين الوان، كاين دي موديل، صار فيه تغيير صح؟ صح صار فيه تغيير حسب الموضه. حسب الموضه كلش دوكا راهو يمشي بالموضه. انا قلت لكم تقدروا تبيرسوناليزي بها، تقدروا يعني تخيروا دي كولور ا فوتر انفي. نقطه هكا اخيره حبيت نزيدها نضيفها.
في خلال السفر سورتو للنساء احنا ندو بوتيتر ان ساك ا مان دو بريفيرونس ان ساك ا دو دوران لو فواياج سي بلو براتيك وي وتانيك اون اي ان تران دو بوسي لي فاليز انا شايدين لو باسبور انا شايدين لي بيي دونك اون بريفير افوار لي دو مان كي سون بريت بور ا اتر utilisées دونك دو بريفيرونس ان ساك ا دو ونزيدو ان شاء الله بوتيتر في الحلقه القادمه نشوفوا واش ندو معنا في لو ساك ا دو تاع لافيون سي توت اوسي امبورطون فيه تانيك اون غروند ليست تري بيان حنا خليوك ترتاحي من بعد هذه السفريه اللي درناها مع بعض شكرا لك ليليا زروق نورتينا باطلالتك شكرا لكم وفي كل مره اطلاله فيها اضافه لبرنامج صباح الشروق ان شاء